شغلون وياكم. ها؟ شغلون وياكم. ليش تاكل ده؟ والله 7000 اقبل باليوم. وابقى للصبح هنا واشغل لك المحل. والله. والكعبة، شوف هسه 13,000 يباعون علي. والكذاب. يعني المدينة كلها تجي تشتري منك. تعرفنا ولا لا؟ شلون ما اعرفك؟ ابن. ما اعرفك. لا، العباس اقصد، تعرف؟ انا ما اطلع هنا، اخاف. اي والله. سلابش. مو سلابه، وابوي وامي يعني ناس متحفظه. اي والله. ها؟ يقولون انت حلو، يعني يخاف. تعرفني ولا لا؟ لامحك والله. انت ما صار احنا عايشين هذا. بيتنا عايشين انتم؟ والله كان نقرا. صدق كان نقرا. كعبه هذا ياهو، ها يا ولد تعال. باقي الحاوية، قلت تعال رجع حاوية. يريد يرجعها، تعال هسه تشغلون وياكم. ايوه. بس 6 4 هناك. بالحسيني. طيب. اي والله. هناك. لا، ارضية هذا يمنا. قاعد هنا؟ اي، هذا جيراننا ارضية. ها حبيبي.